أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: وفي حديث البراء رضي الله عنه الصحيح أن المؤمن يقول: هو رسول الله، فيقولان: ما أعلمك؟ فيقول: قرأت كتاب الله فآمنت به وصدقت. وهذا يدل على معنى الفهم، فالفهم إنما يكون على مقتضى ما أمرت به شرعا أن يثمر الإيمان. ولهذا قال: قرأت كتاب الله. قال: قرأت كتاب الله فآمنت وصدقت. فقراءة القرآن وحفظه إذا لم تثمر الانقياد لما فيه من توحيد الله والإيمان به والإيمان برسوله وترك ما ينقض أصل الإيمان من الشرك بالله أو ما ينقصه من البدع والأهواء والمعاصي، أنها لا تنفع، حجة على صاحبها يوم القيامة.